ازيكم أصحابي؟ أنا الدجاجة أو الفرخة. أنا من الطيور اللي مش بتطير، ومن الطيور الموجودة في كل البلاد، وبيغطي جسمي الريش، وجناحاتي قصيرة، وديلي كمان قصير، وصوتي اسمه نقنقة، والذكر اسمه ديك، وصوته اسمه صياح. ولينا أكتر من 30 صوت بنتواصل بيه مع بعض، وكل صوت بيبقى رسالة معينة، زي مثلا أما نعرف بعض إن في أكل، أو بنحذر بعض من حاجة. وطبعا زي كل الطيور أنا ببيض، وأولادي اسمهم كتاكيت، وفي الغالب أول ما يطلعوا من البيض لونهم بيبقى أصفر. أما أنا فممكن لوني يبقى أبيض أو بني أو ملون، بس الديك ريشه دايما ملون ألوان جميلة وزاهية، وبيميزنا عن باقي الطيور عرف فوق راسنا لونه أحمر. أنا ممكن أعيش في حظيرة في البيت أو في المزرعة، لأني من الطيور اللي بيحب الناس ياكلوها، عشان كده بيربوني، وكمان عشان البيض مفيد جدا. وأنا ببيض حوالي 270 بيضة في السنة، وبحب آكل الحبوب والأعلاف والخضروات والفواكه. أتمنى تكونوا عرفتوا معلومات مفيدة عني. باي أصحابي.